اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. زيد تصلي عليه تربح. الله يبارك كوكب. اللهم صل عليك يا رسول الله. هذو هما السيارات كما قلنا، سيارات المستقبل اللي تمشي بالكهرباء، ما مش دايرين لها السعر خاوتي، لكن سيارة غولة، لكن غالية خاوتي، تفوت 70,000 أورو. صلوا عليه، اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. حنا عطونا غير خريده زينة كيما هذه ولا خريده زينة كيما هذيك اللي عليها، غير هذو باك يكفونا، ما كنحوسوا لا électricité لا كهرباء لا ماء لا والو. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. صلوا عليه. اضرب الله يدعم خوك ولا تكون من الحاسدين. شكرا يا طيبين، الله يحفظكم ويحميكم ويعطيكم ما تتمنوا ان شاء الله. السلام عليكم خوتي، مرحبا بكم. صلوا على رسول الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الله يعطيك وحده كيما هذه اللي راك تفرج فيا، ان شاء الله ربي يرزقك وحده شوف غوله كيما هذه اللي راهي قدامك. وما كان لا نروح نقول لكم الروده وكاع، خاطر شبعت سبان على الروده. ما عبوش يامنوني، ما عبوش، الله غالب. هذه الشركة تبيع الرود، ان شاء الله دوك نروحوا ونوري لكم خاوتي واش كنت نقول لكم هذاك النهار. المهم صلي على رسول الله. ما فيهاش السعر هذه خاوتي، بصح هذه رايحة واحد 100,000 اورو، 100,000 اورو خاوتي، هي زوج عروق ولا زوج ملاير جزائرية. الاخضر الاخضر ما كاش، وتحية للاخضر وحبابي وخاوتي اللي معايا. ان شاء الله ربي يرزقنا الحلال، قولوا امين. وحش وحش وحش. جينا نصوروا اليوم ان شاء الله، نوريو لكم خاوتي بعض السيارات. المهم صلي على النبي تربح. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. السلام عليكم، صلوا على رسول الله. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. هذه راهي داخل ال showroom، الله يبارك، A4 حنونه شابه، زوج بواقات من تحت اخويا العزيز. راك تشوف وحده هاي ليك وهاي ليك واحدة اخرى. المهم الشبوب والهبوب والزين واللي يجوا داخل ال showroom خاوتي دائما تلقاهم رايحين فوق 50,000، معناتها فوق المليار حبيبي. صلي عليه تربح. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. اضرب الله يدعم خوك ولا تكن من الحاسدين. الله يحفظكم ويحميكم ويبارك فيكم، ان شاء الله كل واحد يتمني حاجة ربي يعطيها له. الله يعطيكم الخير ان شاء الله. صلوا عليه. الى فيديو اخر ان شاء الله. سلام. صلي عليه. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. الشبوب والهبوب، غروب الشمس خاوتي. المهم الاودي هنايا راهي خاوتي بالركله، قعد عاقل يعطوك وحده، ما تقبحش برك. شوف المشكل ما فيهمش الاسعار، كي ما فيهمش الاسعار خاوتي ما نقدرش نصورهم لكم. حبيت برك نصور لكم معناتها غير نوع السيارات، لكن شوف شحال شابين. شوف الله يبارك. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. صلي عليه تربح. Q5 بال Q3 بال Q2، راهي الدنيا مدنية يا محاينك. ال Q3 يا محاينك، الله يبارك. الاخضر vert، تحية الاخضر وقادة وحبابنا عين والساره وكاع حبابنا اللي يتفرجونا. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. الله يبارك. Q5، Q5 الحنونه. شوف المهم صلي عليه تربح. نروح نشوفوا الطوموبيلات اللي فيهم السعر ونصوروهم لكم. سلام. ضرب الله يدعم خوك خاوتي العزاز، ربي يحميكم. صلي عليه، صلوا عليه. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. السلام عليكم مرة أخرى. هذو راهم داخل ال showroom خاوتي. السيارات هذو راك تشوفوا فيهم شابين، وهذو خاوتي اللي يديروهم من الداخل دائما تلقاهم غاليين بزاف. والاطارات هاهم ليك، خسارة ما فيهمش السعر، خاطرش مرات مولفين يديروا فيهم السعر خاوتي، لانه كاين بزاف اللي ما امنونيش هذاك النهار كي قلت لهم باللي كاين روضة تشري لك طونوبيل وتزوجك ودير لك projet. ماشي عيب خويا، normal، وعلاش انا ما تزوجنيش ولا عادي؟ كاين بزاف ناس وحسوها وكانني راني نسب فيهم ولا عادي يا خويا العزيز. اللهم ارزقنا الحلال، هذاك هو الصح. المهم اضرب like، دعم خوك ولا تكن من الحاسدين. ان شاء الله نتلاقاو في ساعة زينة يا ناس الزينين، صلوا عليه. المهم انا جينا هنا نصور لكم شوية سيارات شابين كيما نتوما. لك وحده توارك كيما هذه زينة هذه، ربي يعطينا الخير والبركات ويرزقنا الحلال. صلي عليه. وفي ال R-Line حبيبه، وفي ال R-Line اضرب like دعم خوك، ودوكا نبداو نصوروا. صلي عليه. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. رحم اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. سيارات المستقبل هذو هما. هذو اصدقاء للبيئة، وهي ما صديقه للبيئة ما والو، يقولوا باللي صديقه للبيئة. GTX الله يبارك ما شاء الله، لانهم خاوتي كاع تقريبا بنزين، تقريبا كاع بنزين خاوتي، ومعها électricité ولا كهرباء، على بها يقولوا. وكيما دائما نقول لكم خاوتي، كي تشري من la maison، حنايا خاوتي رانا في الشركة، لما تشري من الشركة حتى الطوموبيل ما فيهاش ساعة مثل هذه اللي تقريبا تفوت 60,000 اورو. العجلات الصيفية هم لي راك تشوفوا فيهم، ولا نجو منا احسن. شو ذاك الضو شحال شباب، شوف design الزين يا وليدي، هاملي عجلات الشتوية لأننا نحن عندنا في الصيف. المهم الله يبارك ما شاء الله. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. صلوا عليه تربحوا. قال لك هذه هي صديقة البيئة، ومن سنة 2025 حابين ينحيوا المازوت من ألمانيا. صلى على رسول الله. السلام عليكم، صلوا على رسول الله. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. هذه راهي داخل ال showroom، الله يبارك. A4 حنونه شابه، زوج بواقات من تحت اخويا العزيز، راك تشوف وحده هاي ليك وهاي ليك وحده اخرى. المهم الشبوب والهبوب والزين، واللي يجوا داخل ال showroom خاوتي دائما تلقاهم رايحين فوق 50,000، معناتها فوق المليار حبيبي. صلي عليه تربح. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. اضرب الله يدعم خوك ولا تكن من الحاسدين. الله يحفظكم ويحميكم ويبارك فيكم، وان شاء الله كل واحد يتمني حاجة ربي يعطيها له. الله يعطيكم الخير ان شاء الله. صلوا عليه. الى فيديو اخر ان شاء الله. سلام.